منتجات ما عجبتنيش وندمت اللي شريتها، ومستحيل مستحيل مستحيل نزيد نعاود نشريها. تبعي معايا الفيديو باش ما تفسديش دراهمك كما فسدتهم. اول منتج هو هذا ال concealer تاع Amy Beauty. هذا كنت شريته normalement 35,000، ما عجبنيش خلاص، ما يغطيش، تغطيته خفيفة بزاف. هذا يليق الوحدة ما عندهاش نهائيا الهالات ولا بشرتها صافية صافيه، تحطو هكاك زعما شغل حاطه make up و ça y est. شوفوا هكا كي تحطيه يخلعك، يبان لك بلي راه تغطيته مليح، انت تدمجيه وهو يختفي تماما، تعودي تقولي اين ذهب. شوفي معايا، شوفي راني ندمج فيه كيفاه راه يختفي يختفي، راه كي ما كانش، كي اللي ما كانش. تخيلي دركا هذا تحطيه فوق هالات يبقاو كيما راهم كيما راهم، ما يغطي والو. ندمت عليه بالبزاف وما ننصحكمش. اللي بعده هذا toner تاع سواليس، ندمت عمري ندمت عمري. هذا دار لي الحبوب الحب في وجهي كارثة. الحمد لله دركا راني تهنيت منه، تخلصت منه. يعني الحب بديتو راكو تشوفوا déjà بديتو برك ما كملتوش ولا استخدمت منه غير شويه. وقيلا كنت شريته ب30,000 ولا 25,000، مانيش شافيه، عندي بزاف ملي شريته. استخدمته شوية وحبسته direct، دار لي الحب في وجهي كارثه، ما ننصحكمش به نهائيا. يمكن انت يخرج عليك ولا، mais انا no، big no. اللي بعدو هذا crème glycérine تاع شانين. هذه في الاول كانت عجبتني عجبتني، ميتة عليها ميتة عليها. الاستعمال الاول هايلة، ترطب تسخف. الاستعمال الثاني كيف كيف. الاستعمال الثالث دارت لي حساسية، ناض لي الحب رقيق في يدي وفي دراعي وين استخدمتها وبدت تحرقني، حبستها حبستها direct. ما عجبتنيش هذه البنات. انت يا بالك تخرج عليك، انا درت لي حساسية حبستها. كنت شريتها وقيل 25. اللي بعدو هذا الماسك تاع ميك، هذا normalement éclaircissant، يبيض يعني يفتح البشره، لا تبييض لا زوج، لا تبييض لا زوج، ما شفت منه والو. هذا ريحته مليحة تسخف، تحطيه الشيعة تاع راني حطيت ماسك في وجهي و ça y est. هذا ما كان ما يزيد ما ينقص ما يفتح ما يصفي ما يدير والو والو والو. شغل طليتي وجهك بطليه هكا بيضاء حطيتيها parce que هو لونه ابيض وغسلتيها، الشيعة بلي راني ندير في ماسك في وجهي. كنت شريته ب55,000، كي راه كيما راها باين معكم في الفيديو déjà راه مكتوب. اللي بعدو هذه الكريم تاع Pure White. هذه خيبت لي امالي تاع الصح، parce que شوفوا كانت عندي الكريم تاع الجسم تاعها، لوشن تاع الجسم Pure White، يبيض هذاك يبيض يبيض اختي يبيض اختها. هي كي عاد هذيك تبيض، قلت هذه sûr تبيض ثاني sûr، رحت شريتها والو والو، ما شفت منها والو، ولو درجة صغيرة تاع تفتيح ولا تاع تصفية، والو والو. حشوة كبيرة هذه تحشات لي، شريتها ب65,000. big no تاني هذه big no، ما عادش نزيد نشري. اللي بعدو هذه ال BB crème تاع زورا، حتى هذه ندمت اني شريتها لانه ما تشدش بلاصتها نهائيا. نحطها في بلاصة نلقاها في بلاصة واحدة اخرى، نحطها في وجهي نمس مثلا غلطه غلطه نمسحك وجهي، نخزر في يدي نلقاها في يدي. كنت تصب المطر تروح مع المطر هذيك، تلقاها هكا خطوط خطوط نازله تسيح مع المطر. فوق هذا كل زاد دارت لي شوية الحب، oui للاسف هذه ما عجبتنيش نهائيا نهائيا وندمت اني شريتها. normalement كنت شريتها ب50,000 ولا ب60,000، مانيش شافيه، mais ما نزيدش نعاود. اللي بعدو ال gel douche هذا تاع Le Petit Marseillais. دركا شوفوا نتوما تعرفوني بلي راني نموت على les gels douche تاع Le Petit Marseillais، mais هذا ما عجبتنيش الريحة تاعو برك برك، يعني موضوع الريحة ماهوش موضوع ال qualité ولا الريحه. هذا ما عجبتنيش الريحة تاعو نهائيا. par contre هذا تاع هذا الاصفر تاع la vanille نموت عليه نموت عليه، ريحته تسخف تسخف. ايا قلت نبدل شوي، نوع نوع، نشوف اذواق وروائح اخرى. رحت جبت هذا تاع الحليب، mais غلطي غلطي ما شميتوش تما في ال cosmétique، ما عجبنيش. تزيدش تعاود تشري. اللي بعدو هادو les patchs ولا لصقه ولا شرائح، واش مكتوب؟ شرائح منظفه لمسامات الانف بالفحم. لا منظفه لا زوج، لا منظفه لا زوج، ماشي لا تنظيف لا رؤوس سوداء تنحات لا جلد ميت تنحى والو. كيما نلصقها كيما نحيها، ما شفت منها والو. هذه ثاني هذه a big no for me، ما عجبتنيش نهائيا، ما شفت منها حتى فعالية ولا effet. اللي بعدو هذا الماسك تاع شعر تاع فيولا. يا ربي يا ربي، هذا كارثه، داروا لي في شعري، دار لي كارثة في شعري. ما استخدمتوش حتى بزاف، نشف لي شعري، دار لي les fourches، شعري غادي يطيح. oh my god، oh my god، ندمت عليه بالبزاف هذا. شوفوا ما كملتوش même pas، ما كملتوش même pas، ما قدرتش، دار لي dégâts dégâts في شعري هذا، ما زيدش نعاود نشري. اللي بعدو هذا الماسك تاع شعر تاع ابو سعد. هذا كنت ميت عليه ميت عليه، عجبني حاله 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 حاله، ما تصوروش شحال ميت عليه. mais للاسف من كثر ما راني نستخدم فيه بالبزاف، like قريب ما نخلصو قريب. شوفوا ما بقاش فيه بزاف، حتى هو عاد يطيح لي في شعري، عاد نشوف في شعري يطيح بسبته حتى هو، ما لا حبستو للاسف. كان عاجبني بالبزاف بالبزاف، ميت عليه. علاه دير لي هكا؟ علاش؟ كنت عاجبني، علاش شعري ولا يطيح كومايات كومايات اختاه، كومايات كومايات كما يقولوا العراقيين ولا الخليجيين ولا ما باليش. ما زيدش نعاود نشريه، big no for me، big no، ما عادش نزيد نشريه للاسف. يعني كان عجبني وكنت حابة يبقى عجبني، بصح للاسف. اللي بعدو هذه تعميم، هذه تاني ما عجبتنيش خلاص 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 خلاص، تزرقني بالبزاف بالبزاف، وكي نحي بيها ما تنحيليش مليح. ما نعرف ال défaut فيا انا ولا كي ما عرفتش نستخدمها ولا والله ما على بالي. اللي تعرف كيفاش تستخدمها ولا اللي خرجت عليها تكتب لي تقول لي كيفاش غادي تستخدم فيها، parce que انا ما خرجتش عليا خلاص وما عجبتنيش خلاص ومانيش حنزيد نعاود نشري. اللي بعدو gel douche هذا تاع فينيس، هذا ما عجبنيش، مانيش حنزيد نعاود نشري، ما عجبتنيش الريحة تاعو خلاص. نموت على هذاك تاع ال fraise، هذاك نموت عليه، mais هذا ما عجبتنيش الريحة تاعو. راني مستخدمة منه بزاف، عاد نستخدم فيه في ال gommage، نخلط به مقشر، mais باش نغسل به no، باش نزيد عاود نشريه no. ننصحكم به ثاني لا، ما عجبتنيش ريحته. اللي بعده هذا lip balm مرطب الشفاه تاع غابيني غابريني ما عباليش كيفاش تقرا. المهم هذا ريحته مليحة، ال packaging so cute so cute، فيه بزاف الانواع والاذواق و mais ترطيب zéro. تحطيه فوق شواربك، mais كي اللي حطيتي طبقه هكا برك وخلاص، ما يرطب، ما يدير والو، ما يدير والو. كلي ما راكي حاطه والو، تحسي بلي راكي حاطه حاجة فوق شواربك، mais ما راه يدير في والو وما عنده حتى فايده. ما عجبنيش، مش عايز نعاود نشري، كنت شريته ب 25. وهذا ما كان، هذا هو فيديو اليوم. ان شاء الله نكون فدتكم ولو بحاجة قليله. اذا كاين اي حاجة حابين ندير لكم عليها فيديو اكتبوها لي تحت في التعليقات، واذا كان عندكم اي سؤال ثاني اكتبوه لي تحت في التعليقات، répondre لكم كامل. وواش تاني، ما تنسيش ديري لي like، ديري like اختاه، ديري like، راني نفيد فيك هنايا، راني نفيد فيك وراني نعاون فيك. لايكي الفيديو ازربي وديري المتابعة، نحسب لك واحد زوج ثلاثة. ان شاء الله تكوني تابعتيني ودرتي like ان شاء الله. هاي bye bye.